السلام عليكم. صار ممكن انه انت تتسوقين وانت بالبيت تختارين اي شيء انت تردينه وتتسوقينه من تطبيق تازة. طبعا راح اعلمكم شلون تستخدمون التطبيق. بالاول انا كنت ما اعرف، بعدين شوي شوي تعلمت عليه. المهم، هنا تلقين كل الاقسام الموجودة اول ما تدخلين على التطبيق. طبعا بالبداية، قبل لا تطلبين اي شيء، لازم تسجلين بالتطبيق، يعني تسجلين رقمك، تسجلين معلومات يعني عنكم، العنوان، الموقع، تخلينه كله هذا بالبداية، وبعدين تسوين الطلب مالتك. طبعا انت بعد ما يحتاج تقولين لابو حسين: ابو حسين، خذني وياك، انا الا اشوف الحاجة، الا اعرف انا شنو محتاجة. فبعد ما يحتاج. هنا عندك هذا التطبيق، تطبين عليه وانت بالبيت وتختارين وتتسوقين كأنه انت رايحة ويا ابو حسين وجاي تتسوقين. طبعا هنا مثل ما تشوفون هواي اكو شغلات، اعتقد هو ناقصة بعض، مو اعتقد وانما اكيد، حسب ما انا دورت، مثل ما تشوفون اكو بعض الشغلات الناقصة، وان شاء الله يكملوهن. مثل ما تشوفون هنا عندكم ردت تاخذ لحوم طازجة ما لقيت. المهم، كل شي موجود، كل شي متوفر. مثل ما تشوفون مشروبات غازية، مجمدات، يعني شغلات مجمدة، شغلات تازة موجودة وشغلات مجمدة، يعني انت بكيفك، انت الاختيار الك. هنا وينهن جماعة الدايت واللي يردن يضعفن واللي يردن ياكلن بس ما يقدرن ياكلن شغلات حلو حالية او شغلات تسمن؟ فهنا عندكم منتجات حمية همين اكو موجودة، تقدرين تاخذين من عندهم بسكوت او اي شيء انت تردين مال حمية. وهنا مثل ما تشوفين ريوقات موجودة من الأجبان والجيمرات وشغلات جيمرات، عادي يصير جمعها جيمرات، يلا مو مشكلة. هنا همينة اللي ما تقدر تجهز الشهر رمضان وتسوي كبب وسمبوسة وهاي إبداعاتها، ظروف عندها وتعبانة، تقدر تطلب من هذا التطبيق كبب، سمبوسة، أي شي هي تريده. وطبعا كلهن معروفات، ماكو فد شي بالتطبيق احنا ما شايفينه بأسواقنا ونعرفه. كل شي مثل ما قلت لكم، كل شي متوفر، انتو كيفكم شنو تحبون تختارون. همينة حليب بأنواعه. تسوقين يعني مسواق كامل وانت قاعدة بالبيت، لا متعبة روحك ولا رايحة ولا مناقر ويا ابو حسين: انت ما تعرف انا شريد، وهو يقول لك: لا، انا اعرف اسوق، وانت تناقرين وياه. خلاص، بعد تطبين على التطبيق، تختارين شنو تردينه ويوصلك للباب البيت. صراحة أنا ما أريد أحكي عليه أكثر من الشيء اللي أنا أعرفه. إن كان ياخذون توصيل أو ما ياخذون توصيل، هاي ما أعرفها، راح أكتبها لكم بالتعليقات، لأن أنا حاليا طلبت طلب ومنتظرته يوصل. فهنا راويتك كل شي موجود، حاولت، يعني مو كل شي، يعني مقتطفات على الشغلات الموجودة، بس هو موجود أقسام، كل قسم انت تدخلي له. شوفوا هنا هم عندهم أساسيات المطبخ: شكر، ملح، بهارات، زيت، كل أساسيات المطبخ همين موجودة. زين، وحاليا يمكن طلبي وصل، لأن هو يظل يجيني إشعار يقول لي مثلا تم قبول طلبك، بعدين تم تجهيز طلبك، بعدين كل مرحلة وإلها. وهنا راح أعلمكم شلون تخلون بالسلة. طبعا هي علامة الزائد، موجود الشي يمك، موجود هو شقد كيلو، نص كيلو، شنو موجود، كل التفاصيل، السعر كله موجود. هنا بعلامة الزائد مثل ما قلت لك تضيفين شنو تردين، تقدرين تزيدين، يعني إذا تردين كيلوين تضغطين على الزائد مرتين يصير لك كيلوين. وموجود همينة تكرمون سلة المهملات مال المسح. هنا الحلو اللي عجبني بالتطبيق إنه موجود كل شيء، كل الخضروات اللي نسوي بيها دولمة، هم خاليك اياهن، مرتبيك اياهن بحافظة وخاليهن الشغلات اللي نسوي بيهن دولمة، يعني انت بعد بس تسوين الحشوة وتجين تخليها وبألف عافية وتطبخيها. هنا أنا بس اختاريت هيجي، يعني ما أريد طلب هذا، بس اختاريت حتى أراويكم شلون تختارون المسواق، وبعدين تطبون على عرض السلة حتى تتأكدون من طلبكم. تردون تضيفون عليه، تدخلون على التطبيق وترجعون تدوسون الزائد ينضاف عليه. تردون تمسحونه، تدوسون علامة المسح وهم تمسحون، انتو بكيفكم. ورا ما تكملين تتأكدين من طلبك 100%، عندك هنا كلمة الدفع، تدوسين عليها وتظهر لك باقي التفاصيل اللي هي تم تأكيد طلبك ومن هذا الشيء. المعلومات راح تظهر لك همين بطلبك. شوفوا، أنا عندي طلب قيد التجهيز، أنا طلبت طلب وحاليا جاي يتجهز وإن شاء الله يوصلني. وتقدرين تدوسين على عرض الطلب تشوفين الطلب مالتك. طبعا تسمين موقعك، تعطي له اسم، أنا سميته بيت علي الحلاق، يعني على اسم زوجي. شخبطت على رقمي لأن راح يكون رقمك موجود وكل شي موجود هنا. شوفوا، أنا طلبي كامل وهو قيد التجهيز. إن شاء الله عجبكم الفيديو تستفادون منه. وهاي كلهن المسواق اللي سوقته. طبعا التطبيق اسم على مسمى، التطبيق اسمه تازة، وكل مسواقه فعلا تازة، يعني هو لا اعلان ولا شيء. طبعا انا ما اعرفهم، بس شفت تطبيق اختي مشتريه من عنده وانا نزلته حتى اجربه، وجربته وشوفوا شلون كل شيء تازه. وهاي ما توقعتها هيك كبيرة راح تطلع الحافظة ما شاء الله. وإن شاء الله تجربون التطبيق انتو همين ويعجبكم، وما أخذ وقت هواي، قلت لكم يمكن ربع ساعة أو أقل ربع ساعة هيك اتصلوا علي وأكدوا الطلب. وبس حبيت أفيدكم بهذا التطبيق، وإن شاء الله يعجبكم مثل ما عجبني، وإن شاء الله مسواقي راح يصير كله من تطبيق تازة.